لا شخير بعد اليوم بفضل الوسادة النشطة، والذكاء الاصطناعي هو كلمة السر. تم تصميم وسادة هوتي الذكية لتكون حلاً مبتكراً لمشكلة الشخير الذي يعاني منه الكثيرون حول العالم. هذه الوسادة النشطة تعتمد على تقنية استشعار مرنة عالية الحساسية للكشف عن الشخير وضبط وضعية الرأس بشكل تلقائي لتحسين تدفق الهواء أثناء النوم دون الحاجة لإيقاظ الشخص. باستخدام الذكاء الاصطناعي تراقب الوسادة نمط الشخير ودرجة شدته، وترسل هذه البيانات عبر تطبيق مخصص على الهاتف الذكي. بناء على التحليل تطلق الوسادة اهتزازات ناعمة لتحفيز تعديل الوضعية، مما يساعد على إزالة الانسداد الجزئي في مجرى التنفس. هذه التقنية توفر بديلاً صحياً لمكافحة الشخير، مما يعزز جودة النوم ويقلل من التأثيرات السلبية على الصحة العامة. تعتبر هوتي أول وسادة رقمية ذكية مضادة للشخير، حيث تجمع بين الراحة والتكنولوجيا المتقدمة لضمان نوم هادئ للمتزوجين وغيرهم.